سيارته سببت له كل ما يعانيه، سعرها يقترب من 10 ملايين. كان يعمل كفرد أمن واشتغل عامل في بنزينة بدون مرتب، وأسرار جديدة يكشف عنها عمر كمال على خلفية علاقته بطليقة الفيشاوي. يواصل عمر كمال المطرب الشعبي ونجم المهرجانات إثارة الجدل عقب تصريحاته حول علاقته وندى الكامل طليقة الفنان أحمد الفيشاوي، ليبرز كمال جانبا من أسرار هذه العلاقة بقول خطير: كانت علاقة تغضب الله. يستمر كمال في إطلاق التصريحات تجاه نفس العلاقة، مشيرا إلى حالة الهلوسة وعدم الاتزان والتي كان يعانيها خلالها، مشيرا أيضا إلى الألم النفسي والذي عاصره بسبب ندى الكامل. وخرج المطرب الشعبي ونجم المهرجانات ليحول الملايين عن فكرة انتقاده والسخرية منه، متمكنا من كسب تعاطفهم، خصوصا عقب حديثه عن بداياته وحجم معاناته خلال تنقله من مهنة إلى أخرى. وبحسب كمال فمعاناته بدأت معه بشكل ملفت، وخلال تنقله منذ سواه من مهنة لأخرى، فمن الشركة الألمانية والتي عمل بها كفرد أمن يقف يوميا على قدميه أكثر من 10 ساعات، إلى عامل ببنزينة وبدون أجر فقط بالتيبس. وفي استعطاف للمتابعين يقول عمر: لم أكن أحسد أصحاب الماركات العالية ولم أقل إشماني وكنت شاكرا. ويحكي المطرب واقعة حول عمله كعامل بإحدى محلات الأحذية ومدى معاناته حينما كان يخدم بنفسه على السيدات، وكيف كان ينحني لخدمتهم وتلبيسهم الأحذية في أقدامهم، ومع ذلك كان راضيا ولم ينتقد أو يحقد على أحد، بل على العكس كان مجتهدا حتى كان يحفظ أدق التفاصيل والمتعلقة بالأحذية. ويستنكر عمر الانتقادات التي يواجهها من المحيطين بخصوص سيارته أو كيفية الحصول عليها أو حتى القدر البسيط من التعليم والذي حصل عليه، قائلا: اشمعنى أنا ما كنتش ببص على حد، متذكرا حينما كان يخدم على أحد المهندسين حينما كان فرد أمن. ويبدو أن عمر قد فاض به الكيل عقب تعرضه هو وأصدقائه شاكوش وبيكا لحملات متكررة من الانتقادات، سواء بسبب السيارات الفارهة أو حتى المستوى المتواضع للأغنية الشعبية والتي اعتاد تقديمها هو وأصدقائه. وبحسب متخصصين في الأغنية الشعبية، فإن عمر كمال تحديدا من بين نجوم الأغنية الشعبية تمكن من الارتقاء بنفسه نوعا ما، وله عدد من الأغاني المقبولة ومنها العاطفية، وأشهرها أغنية بحبك والتي غناها منذ عامين وخلال عيد ميلاد الفنانة ياسمين عبد العزيز، حيث كتبها لها زوجها الفنان العوضي وقبيل انفصالهما. والسؤال: هل بالفعل يستحق عمر التعاطف معه أم يعد ضمن المساهمين في تردي وتراجع المعايير الأخلاقية بالمجتمع؟ معظم المعلومات والتي تمت الاستعانة بها جاءت في تصريحات عمر كمال وعبر صفحته الشخصية. لديكم أي معلومات أو تعليقات بخصوص كمال ورحلته بإمكانكم ذكرها بالتعليقات، أما لديكم أي قضايا أو موضوعات تودون إثارتها بإمكانكم أيضا ذكرها بالتعليقات.